السلام عليكم الخوت الخواتات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله ديتكم معايا جولة في مرجان، وريتكم الهميزات اللي كانوا نهار السبت، وفي اخر الفيديو غنشارك معكم مشترياتي من مرجان. واول حاجة غنبدا بها هما هاد الكيسان اللي كانوا عاملين فيهم التخفيض، 6 ديال الكيسان ب 25 درهم، كانوا فيهم اللوينات والشكيلات صراحة مزيونين، كان فيهم الذهبي والنقري كيف ما كتشوفوا، والزواقه ديالهم مختلفة على بعضياتهم. وكان التخفيض حتى في هاد الكيسان اللي الزواقه ديالهم مختلفة على اخرين، وهادو كيجي paquet فيها 12 حبه، الثمن ديالهم كان 56 درهم. وجابوا حتى هاد les moules ديال الفران زوج ب 115 درهم، كبير وصغير، الزاج ديالهم دقيقة مزيونين حتى هما، واخا ما فيهمش التخفيض ولكن ثمن مناسب. وكان حتى هاد الحامل ديال الكيكه او مملحات عملوا فيهم اللي بغيتو، الكبير ديالو كيعمل 150 درهم، وهذا الصغير غادي نوريكم الفرق بيناتهم، هذا الصغير كيعمل 80 درهم. وكاين بحال هذاك الصغير غير هو عنده الغطاء زايد عليه الغطاء ديال الزاج كيعمل 120 درهم. وغادي نجيو لهاد الكاسرونات اللي 3 ب 200 درهم، الكبيرة والصغيرة والمواسطه اللي صراحة فنين ديال inox وثقالين. وكانوا هاد الشبيكات اللي كيجيو بالروايد ديالهم فيهم 3 ديال الطاجيرات، كان فيهم اللون الابيض والكحل، والثمن ديالهم 80 درهم. وهاد الشبيكات ديال الكوزينة حتى هما مزيونين، الحجم ديالهم كبير شوية، كان فيهم ثلاثة د الالوان، كان هاد الشويبي وهاد ال gris وهذا اللون بحال ال saumon بحال ال rose، الثمن ديالهم 70 درهم. وهنا خوتي كنت كنصوركم ما عليا ما بيا حتى وقف عليا ال sécurité وقال لي ممنوع التصوير، ما عرفتش صراحة علاش، ولكن احترمت الراي ديالو وقفت التصوير. ولكن اخر حاجة كنت بغيت نوريكم هي هاد الطنيجرات، هاد l'ensemble اللي كيجي بحال هكذا، كان الثمن ديالو 600 درهم. وصافي نيت اصلا هذيك اخر حاجة كنت بغيت نشاركها معكم. وهنا صافي خرجنا من مرجان. المهم البنات رجعت معكم وغادي نوريكم المشتريات اللي خديت من مرجان، وغنبدا معكم باول حاجة بهاد الكاسرونات اللي وريت لكم ملي كنت في مرجان، حتى انا خديت منهم. غنفتحوهم دابا ونوريكم كيفاش عاملين، صراحة مزيونين عجبوني، كيبانوا ديك ال inox الثقيل. وهادو غادي نجيبوهم في بيم وقيله 70 درهم الاصغر وحده، ها نتوما وقيله غادي نبان في المهم غنوريكم هنايا. هذه الصغيرة فيها يتر ونص، ها نتوما الشكل ديالها كيفاش كيجي، القاع ديالها مزيونه صراحة. هذه يتر ونص وكبيره كبيرة بزاف، يعني ماشي كبيرة بزاف ولكن زعما هذه اللي غادي نحتاج غالبا. وهذه المواصفه ديالها جوج يتر ونص، هذه المواصفه ديالها. وهذه الكبيرة، هذه كبيرة مرة تبارك الله، هي ديال 3 ونص ولكن ديال الطياب. ها نتوما شوفوا هذه قلت ان شاء الله غناخذ لها الغطا ديال الزاج وغنبقى نطيب فيها بحال الشكل ديال الطنيجره، ما بغيتش نبان هكذا باش ما نبانش. ها نتوما القاع ديالها، هادو الصنع ديال تركيا وتقيقين صراحة مزيونين والله. غادي يجيبوهم في بيم، ولكن في بيم غادي يجيبوهم غير بالوحدة، يعني تشري وحده وحده. المهم هذه الحاجة الاولى اللي وريتكم. هاد الكيسان حتى هما وريت لكم في مرجان، انا خديت منهم كيسان ديال اتاي 25 درهم للوحدة. ها نتوما غنوريكم، ها نتوما كيسات مزيونين صراحة، والزاج ديالهم ثقيل. وهادو انا كنت كنكربشهم بيدي بحال هكذا باش نشوف زعما واش كيتقشروا، كيبانوا لي ما كيتقشروش صراحة، زعما ماشي غير مصبوغين وصافي، مزيونين حتى الزاج ديالهم ثقيل مزيون. كيف ما قلت لكم انا خديت جوج باكيات، يعني 12 حبه ب 50 درهم، 25 درهم الوحدة. شريت حتى هاد المقالي وريت لكم الثمن ديالهم واقيلا 180 درهم. شريت انا هاد الثلاثة، نفتحهم دابا. مزيونين صراحة، كنت حكراهم ولكن مزيونين، شوف مزيونين. هذه صغيرة صغيرة مرة، حتى هادو ديال تركيا البنات، هادو ديال تركيا مزيونين. هذه الصغيرة، هذه المواسطه، وهذه الكبيرة. هادو 180 درهم راه فني. واخر حاجة خديتها البنات هي هاد الكوكوط. هاد الكوكوط هادو دائما كيكونوا في مرجان، ماشي اليوم عاد. هذه ديال 5.5 ديال ليترو، بلا ما نفتحها كنظن. المهم نفتحها ماشي مشكل. هادو الثمن ديالهم البنات، هذه ديال 5.5 كتسوى 260 درهم، هذه 260 درهم. ها نتوما كبيبره مزيونه، هذا الغطا ديالها. داخل كاين اليدين والصفاره، وكاين حتى الكسكس. ها هو الكسكس، ها هو البنات الكسيكس ديالها. هادو راه برا في الحانوت كيعملوا حتى 350 درهم، صغار منا سقسيت عليها قالوا لي 350 درهم غير ديال 4 يترو يمكن، اما هذه راه 5 يترو ونص. صافي البنات، هادو هما المشتريات ديالنا من مرجان، وريت لكم كلشي اللي شريت. وصراحة انا ما مشيتش لمرجان باش نشري هادشي ولا باش نعمل غير دوره، انا مشيت خصيصا كان عندي الغرض نشري ثلاجه. كنت هادي واحد شهر ونص تقريبا ولا شهرين شفت واحد الثلاجة وكان فيها تخفيض ديال عندها جوج بيبان، يعني فريغو بوحدو وثلاجه عادية بوحده، ولكن لقيناهم سالاو. ولكن واخا هكا كتب لنا شرينا واحد الثلاجة واحدة اخرى، ان شاء الله غادي تجي غدا، غنصورها معكم ان شاء الله فيديو اللي ما تجي. شوفنا على روينه جالسة في وسطها. صافي خليكم، شكرا بزاف لاي واحد بقى حتى نهاية الفيديو.